بسم الله، نبلش تجارب الفطور. الفريق كان جاهز من الساعة 8 الصبح، واني اول ما وصلت بلشت اسوي ال line check حتى اتاكد من انه كل شيء تمام. شيكت على اكله اكله، صوص صوص، اوه هاي طيبه، خلينا نشيكها مرة اللخ. ممتازه. شيكنا على المطبخ، شاي، الخبز والقعده الخارجية. صراحة الامور مبينة تمام وكل شيء ماشي على الخطه. وهسه صار وقت نستقبلكم. من طاولة لطاوله بديت اشرح على ال menu وال concept والفكرة الجديدة اللي سويناها بال breakfast، وشنو الاطباق اللي سويناها ومن شنو تتكون وشلون طورنا طبق طبق. عندنا مثلا الباقله بالدهن، مخلمه، طماطم وبيض، وباقي الاطباق راح اشرح لكم عليها واحد واحد بالفيديوهات الجاية. كان موجود محمد احسان، محمد ستار، واهم شيء اكيد الوالدة. جت تتاكد من نفسها انه كل شيء تمام. الله يستر. بدأت الطلبات تصل للمطبخ، صار وقت التقديم، واشتغلوا الويتريه والشيفات قاموا يركضون منا ومنا ويجهزون اللمسات الاخيرة ويطلعون طبق طبق. صناع تجربه بلشوا يقدمون الاكل، واني واقف جوا اباوع من بعيد اشوف عجبكم الاكل ما عجبكم. ولحد ما اجى وقت الحقيقة، انا ومصطفى افترينا على كل الطاولات، بدنا ناخذ كل الملاحظات ونسجلها حتى نعرف شنو اللي كان طيب وشنو اللي كان ما طيب. اوف، الحمد لله ال feedback ممتاز، 95% من الناس عجبهم الاكل، بس اخذنا بعض الملاحظات اللي راح نحتاج نعدل عليها. بس اكيد اهم شيء الوالدة كانت راضية. في امان الله، نشوفكم باكر.